طريقتنا بدجاج الزعفران، اول شي يتشوح الدجاج، يتشوح زين، تشويحه زينة، عفوا تذب كل الزفره، ماكو اي زفره، تتشوح يمين يسار يمين يسار شمال جنوب غرب شرق، الى ان يذب مونته كلها والزفره مالته كلها بالتقلاة، ماكو اي زفر. As long as نشوحه زين. قطع البتيته هنا، بس حشركم الزعفران والمي دا احضر على الصفحة. فاول شيء، اول عملية بعد تقطيع البطاطا، نشوح الدجاجة. طبعا الزعفران انا اجيبه وياي من دبي، هاي اخر وجبة هم جبتها وياي. دائما اللي يروح ينزل يسافر دائما يجيبوا لي درجه اولى. الزعفران شلون اسوي؟ اطحنه واخلي له مي مثل ما تشوفون بارد وثلج. كنت قبل اخلي مي حار، بس بالمي البارد تعلمت من الشيفيه، اتفرج بالتلفزيون، باليوتيوب، المي البارد احسن، يذب لكم مونته. وشنو بعد علاوي؟ هو يذب المونه. يذب المونة. الشعرايه واحد يصير لونها ابيض. يصير لونها ابيض الشعرايه، تذب مونته كل زين. ما نطحنه كله طبعا، ما نطحنه كله، نطحن شوية منه ونبقي الشعرايات حتى شكله يصير حلو. والدجاجات هنا مثل ما تشوفون، بوتيته هنا والزعفران هنا. هسه بلش يحمر، بس يحمر الدجاج حتشوفون وياي بالفيديو اغرقه بمي الزعفران واضيف له مي، المهم يتغطى ونطبقه. شو احط له؟ ملح فقط. بس اعوف الدجاج تقريبا خلينا نقول ثلث ساعة هو والمي دا يغلي، اذب البوتيته بنصه حتى تمص المونة مال الزعفران والدجاج، الى ان ينزل المي، يبدا يعقد المي، نطفيه. شو نسوي؟ اخليه بالفرن احمره. كان الله يحب المحسنين. تتحمر الدجاج مثل ما تشوفون. سمي بسم الله، نذب الزعفران، بعد اخلي له مي. هسه شنو؟ اضيف بعد مي حتى يتغطى الدجاج واخلي له ملح. مثل ما تشوفون غطيته بالمي ونملحه، وهسه نعلي النار، بس يبدا يفور انصيه، ورا ثلث ساعة اذب البوتيت. مالتنا يا عيوني. هسه شنو؟ حذبه بالفرن حتى يتحمر. اولا طعمه يصير اطيب وشكله يصير احلى، لان العين تاكل. فحبيت اشوف لكم اياه. بقيت طبعا مونه جوا بالشعبيه مال البايركس. هسه حذبه بالفرن وانتظروا النتيجة الاخيرة. هذه النتيجة الاخيرة، ومكانكم خالي، ريحه الزعفران والدجاج، مكانكم خالي، وتمن منقش مال زعفران. هسه حشوف لكم اياه وياه. بعدنا ما خاطر. بس بعدنا ما خاطي. بسم الله. هذا بعده هسه بس اخطه يصير مقلم منقش، مرعبل قصدي. طيب يلا نبدو.